ترى ايه هي اهم حاجة في لغات القطط؟ واحد بتربي القطة بقالك فترة طويلة جدا. يا ترى انت بتفهم لغتها صح؟ يا ترى بتفهم هي عايزة تقولك ايه ولا لا؟ احنا هنساعدك النهاردة انك انت تفهمها وتفهم اللغة بتاعتها، وهي عبارة عن لغة الجسد بتاع القطة. طيب احنا هنقسم لغة الجسد دي لمناطق، زي مثلا منطقة الديل. القطة من اهم وسائل الاتصال بيها هو الديل بتاعها. تمام. القطة لما بتحب مثلا ان هي تبين لك انها مبسوطة وهي جاية لك، بتبقى رافعة ديلها، رافعة ديلها من غير ما هي تكون بتحركه او من غير ما تكون نافشة. تمام، ده معناه ان هي مبسوطة. طب لو هي بتعمل حركة كل شوية بالديل ده كل فترة، ده معناه ان هي متوترة او مثارة. يعني في حاجة حواليها عاملة لها إثارة، في وجود كائن غريب، في شيء مؤثر بيأثر عليها. طيب لو الديل بتاعها شعره نفسه منفوش، لو شفنا الديل شعره منفوش، ده معناه ان القطة خايفة او مثارة كتير جدا لدرجة انها ايه، ممكن ان هي تهاجم او تأذي اي حد من الموجودين في المكان. طيب لو هي احنا دخلنا مثلا بعد يوم طويل، لقينا القطة بتاعتنا حاطة ديلها على الارض، موطياه واقفة وموطياه لتحت، ده معناه ان هي عاملة حاجة وخايفة انك انت تعرفها، او حاسة انك هتعرفها وهتبدأ تعمل لها عقاب. فهي بتخاف من العقاب، فتبدأ ان هي توطي ديلها. طيب لو هي رافعة ديلها وموطية جسمها لقدام، بتبدأ ان هي ده معناه ان هي بتستعد للهجوم. هتعمل حركة مفاجأة، رفع ديلها لفوق لكن جسمها لتحت. تمام. تمام. طب لو بعيدة عن منطقة الديل، ايه التاني اللي ممكن القطة تتخاطب معانا بيه؟ زي مثلا العيون. لو القطة بصالك وعينيها متسعة في الحدقة بتاعتها وبصالك دايركت في عينيك، ده معناه ان هي مطمنة ليك جدا. تمام. لو هي بدأت ترمش ببطء كده، ده معناه ان هي مرتاحة وهادية. وفي قطط كتير جدا بتعمل الموضوع ده، تبدأ ان هي ترمش ببطء كده وهي باصة ليك، ده معناه ان هي مرتاحة وهادية ومش محتاجة اي حد يبدأ ان هو يعمل لها اي حاجة. طيب لو هي قربت ليك وبمناخيرها بدأت ان هي تلمسك، ده معناه ان هي بتطلب منك الاهتمام. طيب لو هي ابتدت ان هي تحك راسها فيك، ده معناه ان هي بتحبك. لو بتلحسك برضو، ده معناه ان هي بتحبك. ابتدت ان هي تبدا، وده قطط كتير بتعملها، ان هي تلحس شعرك، تيجي لك من وراك وتبدا ان هي تلحس شعرك تلحس شعرك، ده معناه ان هي بتنظفك زي ما هي بتنظف نفسها وزي بتنظف ولادها. يعني انا برضو اشاره من اشارات الحب. طب لو هي وطت ودانها لتحت، ده معناه ان هي حاسه بالخوف وان هي في مكان هي اول مره تتحط فيه، مضغوطه، فبتبدا ان هي توطي ودانها لتحت. تمام. وده كمان بيحصل لما هي تبدا تستكشف جسم غريب وتبدا ان هي تشمشم فيه، فتلاقيها وطت ودنيها لتحت، ده معناه ان هي حاسه بشيء غريب وخايفه منه. طب بعض الأصوات برضو بتساعدنا في موضوع التعرف على القطط بتاعتنا. زي مثلا هي أول ما تشوفك بتعمل صوت بسيط جدا، صوت نونوة صغير مش صوت نونوة طويل. لما هي إن هي تنونو صوت أو تعمل مواء بصوت قصير، معناه إن هي بتحييك زي ما تكون بتسلم عليك، مش شافتكش بقالك كذا ساعة، ابتدت إن هي تديك الصوت ده، وده برضو إشارة لطلب الاهتمام. طب لو الصوت طويل شوية، ده معناه ان هي عايزة منك حاجة، يا اما تحط لها الاكل، يا اما تحط لها المية، يا تغير لها الليتر، تاخد بالك من حاجة فيها هي عندها وجع معين. برضو من الاصوات المثيرة للاهتمام جدا هي صوت الخرخرة، لما القطة تبدأ ان هي تقرب ليك وتعمل صوت الخرخرة بتاعها او اللي هو البيرنج، ده معناه ايه؟ معناه ان هي اولا مبسوطة، تاني حاجة هي بتدور على الاهتمام فقط. حاليا هي عايزة منك اهتمام فقط، مش عايزة منك اي حاجة تانية. من ضمن الحاجات والاساسيات اللي احنا لازم ان احنا نعملها في التعامل مع القطط، كل ما انت بتخلي القطة
رجليها واصلة للأرض أكتر، ما بتبقاش شايلها لفوق في ارتفاعات عالية. كل ما انت بتديها الاطمئنان أكتر، كل ما هي كده بتحس بالاطمئنان وما تعملش عليك أي أتاك أو تهاجمك خالص. تمام. النقط دي احنا بس وضحناها للناس عشان تبدأ ان هي تفهم القطط بتاعتها، وتبدأ ان هي تتخاطب معاها. هي نقط مثيرة للاهتمام جدا، وموضوع خفيف عشان الناس تنفصل شوية عن الحوادث وعن الأمراض بتاعة القطط اللي احنا كنا دايما بنتكلم فيهم. تمام. لو عجبتك الحلقة يا ريت تعمل لايك وسبسكرايب وشير، ونلقاكم في الحلقة الجاية ان شاء الله.